حكم وأقوال مغربية. السلام عليكم، وأرحب بكل مشاهدي وكل متتبعي قناة عشاق التراث الأدبي. كذلك أرحب بكل من انضم إلينا أو من سينضم إلينا، وأشكر جزيل الشكر كل من يدعمني ويشجعني. لقد تم اختيار موضوعنا اليوم، والذي يتعلق بحكم وأقوال، أو بالأحرى أمثال شعبية مغربية محضة، وذلك نزولاً عند رغبة العديد من متتبعي قناة عشاق التراث الأدبي. فيسرني ويسعدني أن أقدم باقة من الأمثال الشعبية وأهديها بصفة عامة إلى جميع الناس أينما كانوا وأينما تواجدوا، وبصفة خاصة إلى متتبعي قناة عشاق التراث الأدبي. فهذه الأمثال الشعبية هي أداة تواصل فعالة كتستخدم في الأحاديث والتجمعات العائلية والقبلية. فبالرغم من طابعها القديم وصعوبة الكلمات، فهي ما زالت متداولة بين الناس، كتستخدم في كثير من المناطق ومن الأحياء الشعبية والحضارية. وأطلب من جميع المشاهدين الذين لديهم استفسارات أو تساؤلات أو عدم فهم بعض الأمثال أن يتركوا لي تعاليق. قالوا الناس زمان شفناهم من بعيد، قلنا هاد الناس زوينة، حتى قربنا منهم عاد الحقيقة بانت لينا، وندمنا على النهار اللي فيه عندهم مشينا. قالوا ناس زمان زين في بنات ناس لالة، من العمال الخالة. قالوا ناس زمان توب يا بنادم توب، نسيتي الدين وبغيتي تعمر الجيوب، ونسيتي أن رزقك مكتوب، والكفن راه ما فيه جيوب. قالوا الناس زمان ما تعرف خيري حتى تعرف غيري. قالوا الناس زمان لا تسرج حتى تلجم، وعقد عقدة صحيحة، ولا تتكلم حتى تخمم، لا تعود عليك بالفضيحة. قالوا الناس زمان اللي تربات على يدين الرجال، ما يغرها لا زين ولا مال. قالوا الناس زمان الراجل بكلمته يتقاس، ولد الحلال ما يلعب ببنت الناس، وبنت الناس ما يغرها لا مال ولا لباس. الفاهم يفهم والحديث قياس. قالوا الناس زمان يا اللي ما تفكرني حتى تبغي حاجتك، غير تكمش وبقى في بلاستك، غير بلا ما توريني كمارتك. قالوا ناس زمان اللي فينا يكفينا، حتى واحد ما كيصرف علينا، اللي حبنا نديروه في عينينا، واللي كرهنا يمشي يخطينا. قالوا الناس زمان عمرك ما تقول ندمت،
ديما قول تعلمت. قالوا ناس زمان درجة بدرجة وما تقطع الرجة، حط همك في الله ودير الخير فين ما جا، لا تنسى بذكر الله القلب يتفاجأ، وخطوة بخطوة تولي شي حاجة. قالوا ناس زمان من بيعوش اللي شرانا، وما نكرهوش اللي يبغينا، وما نغدروش اللي يتيق فينا، الحمد لله هكذا تربينا. قالوا ناس زمان انسى الهم ينساك، واللي يشد في الصحيح عمره ما يطيح، الدنيا تدور والشدة ما تدوم، اللي راح نساه واللي جات مناه واللي بعيد ترجاه، عبد ربك الكريم ورضى الوالدين ما تفرط فيه. قالوا الناس زمان الجديد ما عنديش والقديم نسيته، والكلام اللي ما فيش فايدة ليكم خليته. قالوا الناس زمان مدح صاحبك مع الناس ولوم الراس في الراس. قالوا ناس زمان راك لابس الهام وعمامة وانت قليل الفهامة، قالوا ناس زمان العين صعيبة تتقتل الكسيبة وتخوي الزريبة، قالوا ناس زمان راح داك الزمان وناسو، وجهد الزمان بفاسو، اللي يتكلم بالحق يهرسو له راسو. قالوا ناس زمان أتاي العشية خير من بقرة مشوية، قالوا ناس زمان اللي كيربي ولاد الناس بحال اللي كيدق الماء في المهراز، قالوا ناس زمان اللي فاتك بليلة فاتك بحيلة، قالوا ناس زمان دوز على الواد الهرهوري لا تدوز على الواد السكوتي. قالوا ناس زمان الله ينجيك من المشتاق إلى ضاق ومن ناعس إلى فاق، قالوا ناس زمان الرزق الحلال صافي بحال الهلال، قالوا ناس زمان مول الطاحونة والثانية والمرة الثانية حتى ليلة ما يباتها هانية، قالوا ناس زمان حبوبة في وجهي حكيتها سال دمها خليتها زاد همها، قالوا ناس زمان دخانهم عمانة وطعامهم ما جانا.